بتتذاكرش دي يا نهار ابيض على دي مذاكره. كام بقى؟ كام؟ جمالها 170 جنيه. 170 جنيه. طلبت بقى ايه اوردر كده سريع كده، نقنقه بس بسيطه. سريع نقنقه ب 170 جنيه. ده يا دوبك يا ماما. مش عارفه ايه الاوردر. ايه الاوردر؟ نص فرخه مشويه بس. يا نهار ابيض، ده انت عشان عامله دايت. يا نهار ابيض. بصي بص حرام عليك يا شيخ. ايوه حاضر. واقف بره. الراجل واقف بره. اقول ايه عليكي؟ اقول ايه بس؟ خطير خطير خطير. يلا يا ماما روحي ادفعي، الراجل واقف. يعني انت معكيش فلوس؟ استنى حاضر جايين اهو. استنى لا حاضر. مش معايا. مش معاكي؟ طب انت عارفه لو عملتي الحركه دي تاني شوفي ايه